هاد الدرس هذا غادي نشوفو لانجيكسيون كومون راهي السيستم ديال المازوت اللي هو مشهور في الطوموبيلات اش دي اي ولا نفس الفكره حتى في السي دي اي بحال دي سي اي كاع السيستمات اللي هما هكذا ديال سيامانس ديال بوش ديال ديلفي ديال دونسو كلهم تقريبا نفس الفكره مع شويه ديال الاختلافات. الملائيين غادي نشوفوا السيستم ديال لاش دي اليوم نشوف كيفاش كيخدم ولي زورغان اللي كيتدخلوا كيفاش السيستم ديالو تيفونكسيون. هنا كنشوفوا هذه هي لا رومب اللي كنسميوها لا رومب هي اللي كتفرق المازوت على لي زانجيكتور، وبالتالي لي كومبوزون اللي كاينين عندنا هنا كاينه البومبا ديال الكافاج، كاين الفلتر البومبا ديال الكافاج كتكون في الريزيرفوار، الفلتر تيكون داخل حدا الموتور، كاينه البومبا ديال الهوت بريسيون، وفي الخروج ديال البومبا ديال الهوت بريسيون كيمشي لا رومب. لا رومب هي داك القادوس اللي كيفرق لنا لي زانجيكتور، عاد لي زانجيكتور فينالمون كيمشيو يعني بتيويات من لا رومب لي زانجيكتور كيكون قادوس واحد مزدي كامل هذا، وكاين لانجيكتور كيتكوموندا بالكالكولاتور تما كيجي هبطو تيطلق المازوت. هذا هو الكالكولاتور الكاسيط كي كنسميوها. الكالكولاتور الدور ديالو هو كيكوموندي لنا دوك لي زانجيكتور، هو اللي كيدير لنا الكسيراتور، هو اللي كيدير لنا كلشي، يعني انه تيكوموندي لي زانجيكتور باش كيطلقوا في لي فاز ديالهم، ما يجيوش معطلين، يجيو في الوقيته ديال لانجيكسيون كتجي في بلاصتها، يعني ما تيكونش واحد الديفازاج ولا الروطار ولا. هنا لا كوموند لي زانجيكتور كيجي المازوت من السيركل ديال لا رومب وتيدخل لي زانجيكتور كما قلنا، وتتكون واحد لا كوموند اترافير الكالكولاتور. البومبا ديال الريزيرفوار كاينه تحت الكوسان اللوراني، تنحيدو الكوسان اللوراني وتيتبان لنا واحد الغطايه، وديك الغطايه كنحيدوها كتبان لنا البومبا ديال الريزيرفوار. عندنا هذا الفلتر مهم بزاف، هو تيحيد الوسخ من السيستم ديال من المازوت، اون ميم طون عنده دور اخر ديال انه تيلعب الدور ديال ديستريبيوتور ديال المازوت، باش اون كاين الا محتاج المازوت يتسخن كندوزوه لواحد السيركوي اللي غادي يسخنو، هو هذا اللي كيكون في لاسورتي ديال الماء ديال الموتور، وبالتالي كنردو المازوت سخون باش ما يديرلناش داك لو بروي في وسط الموتور. دونك هذا هو السيستم ديال المازوت، فاش كيكون بارد قل من واحد الدرجه كيدوز كيمشي يتسخن عاد كيرجع باش كنستعملوه في الفلتر عاد كنصيفطوه للبومبا. هذا هو السيستم اللي كيسخن المازوت، هذا هو السيستم كيدوز فيه الماء، وهذه هي لا لام اللي كتفرق لنا المازوت، غير اما دوزو ديريكت للفلتر اما كتديه تسخنو عاد كيعاود يرجع للفلتر. هنا الا كانت هذه هي لا لام هي اللي شفنا في التصويره اللي قبل، هذه هي لا ملي كانت الحراره يعني صغر من 15 درجه، يعني انه المازوت بارد اوبليجي خصنا نسدوه، ما خصناش نخليوه يدخل الفلتر، كنصيفطوه بعدا يسخن عاد كنعاودو نردوه. ها نتوما هذه الا كانت الحراره بين 15 و 25 درجه، يعني ما هو سخون ما هو بارد، تيولي النص كيدوز ديريكت للفلتر والنص كيمشي يسخن وعاد كيرجع للفلتر. ولكن الا كانت الحراره سخون بزاف، يعني انه كبر من 25 درجه، هذيك لا لام كتسخن كديفورما وتتسد لنا التسخان ديال سميتو ديال المازوت كدوزو ديريكت للفلتر ما كيمشيش يسخن. هذا هو السيستم ديال الفلتر كيكون في وسطو سميتو هذا الراس ديال الكلابي ديال الديشارج ديال الفلتر، كيكون فيه واحد الروسو واحد البيا، دونك مثلا تجمع الضغط بزاف وسط الفلتر تيخليه يرجع للريزيرفوار. هذا بالنسبه الى بغينا نفيدونجيو الفلتر ديال الفيدونج ديال الفلتر. هذه هي لا رومب كما كتشوفوا جايه من البومبا ديال الهوت بريسيون، وبالتالي يعني السيستم ديالها راه باين. هذه هي لا بومب ديال الهوت بريسيون، هي البومبا الكبيره. كاينه البومبا ديال الريزيرفوار وكاينه البومبا الكبيره. هذه البومبا الكبيره كتدورها الكروات ديستريبيسيون،
ولكن الميكانيزم ديالها كاين فيها دي بيستون لداخل دايره بحال الموتور حتى هي، وهي اللي كتبريسي المازوت. فاش كيجي المازوت في لونطري ديال البومبا شنو كيوقع؟ كاين واحد الرسور اللي كان الضغط بزاف تتعاود تردو كدير به الروتور الاخر الفلتر، ولكن الا كان الضغط عادي كدوزو لا شومبر ديال الكومبريسيون وغادي تكومبريسا المازوت باش يتضغط يوصل واحد دي فالور تقريبا ديال 200 بار. عاد كيجي يولي يجي الضوء لي زانجيكتور. هانتوما الا كان الضغط بزاف، الا كان الضغط بزاف كيدفع لنا هذا وتيخلي لنا الروتور ديال المازوت يرجع يعني في الروتور ديالو، يعني في الروتور ديال البومبا باش كيمشي للفلتر باش ما يطرطقولناش التيوات ولا يوقع لنا شي مشكل. هادي راه مازالين حنا في الباس بريسيون. هنا الكلابيه ديال لونطري ديال البيستون، الكلابيه كتخلي المازوت يدخل الشومبرا، عاد كدور البومبو كتضغط لنا المازوت وتخرجوا لنا كما كتشوفوا بالحمر مبريسي بواحد لابريسيون كبيره بزاف، هي اللي كتمشي لارومب. صورتي وحده اللي كاينه في البومبا هي هادي. دونك فاش كدور البومبا تتمص المازوت وتتعاود كتدفعو الكلابيه ما كتخليش يرجع في الروتور وتيمشي لا سورتي ديال الهوت بريسيون اللي هي لارومب، عاد باش كيتوزع على لي زانجيكتور. هنا ريغولاتور ديال الهوت بريسيون، ريغولاتور ديال الهوت بريسيون هي الضغط فاش كيفوت واحد العدد اللي هو كبير ديال لي بريسيون باش ما يطرطقولناش التيوات، كندوزو الضو في داك الالكتروفون كتجبد لنا واحد البيو كتخلي لنا الروتور يرجع للروتور ديال الاخر ديال الفلتر باش ما يطرطقوش التيوات، بالتالي ما كتخليش لا بريسيون تطلع بزاف. هذا هو سيستم دو ريغولاسيون ديال الهوت بريسيون. دونك شنو الهدف من هادشي كامل؟ هو اننا نوصلوا للماكسيموم ديال يعني سميتو يعني ما يكونش تلوث وما يكونش واحد مجموعه ديال المسائل. هذا هو الهدف من هذا السيستم ديال لاش دي. يعني كنشوف واحد العمليه اخرى، لانه نورمالمون كما شفتوا البومبا فيها ثلاثه السيلندرات، ثلاثه ديال لي سيلندر. واحد السيلندر ديال لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديال واحد البيستون ما كيبقاش خدام، يعني اننا فاش كنبغيو الجهد بزاف كنستعملوا هذا سميتو هذا، ولكن الا ما بغيناش راه تنخليوه المحلول صافي داير البيستون تيولي داكشي اللي كيجر كيردو. كنقولوا لاكتيفاسيون دو تروازيام بيستون ولا ديزاكتيفاسيون دو تروازيام بيستون. هنا الكابتور ديال الهوت بريسيون هو اللي كيقرا لنا لا هوت بريسيون، تيصيفطها للكالكولاتور باش كتعرف الكاسيطه شحال واصله لا بريسيون في القلبوس. هذا هو العبار ديال البريسيون بالبار. قلنا كتكون فوق 200 بار فاش كيكون الموتور مديمار. هذه هي لارومب كما كتشوفوا بانها عندها لي سورتي، عند لي زانجيكتور كاملين، ولا كاباسيتي ديال هاد لارومب هادي على حسب الطوموبيل الوسعيه ديالها ولا السيلندري ديالها، راه سا ديبون على لا كونسوماسيون ديال الطوموبيل. قد ما كتكون لا كونسوماسيون كبيره قد ما كنكبروا لا نار. هذا هو اللي كاين باش تبقى شاده لنا واحد الجهد ديال المازوت بيان ديفيني. قلنا هذا هو اللي كيقرا لنا لا بريسيون لا هوت بريسيون اللي كيصيفطها للكالكولاتور، هي اللي كتبان لنا في الاورديناتور باش كندير الدياغنوستيك. هنا عندنا الكابتور ديال لا تمبيراتور ديال المازوت. هنا الانجيكتور من هنا تيخرج الانجيكتور هذاك المازوت اللي كيترمى انجيكسيون ديريكت. شنو هي انجيكسيون ديريكت؟ انجيكسيون ديريكت هي فاش كنانجيكتيو المازوت ديريكتومون في الشومبرا، ماشي كنانجيكتيوه في الكوليكتور دادميسيون. هذه هي اللي كنسميوها انجيكتور ديريكت. هنا هو هذاك الطرف اللي كيجر داك الهنده ديال الالكترون باش كتليبيري لنا المازوت تكون في الشومبر. ما تحاولوش تقيسوا هذا الشيء لانه هذا الشيء راه تيكون مريقل، يعني بواحد الطريقه بيان ديفيني. من الاحسن تيفيتيو انه بقى تصيروا ديسير. هذا هو الانجيكتور. غنشرح لكم البرانسيب دو فونكسيونمون ديال الانجيكتور بالتالي باش تفهموا كيفاش الفونكسيونمون ديالو. نورمالمون لا رومب قلنا كتجمع لنا الهوت بريسيون تقريبا من فوق 200 بار ل 230 بار، كتدفع لنا المازوت في لونطري. هنا هذاك البوانتو ديال الانجيكتور القطيب اللي كيسد لنا الخروج ديال المازوت، كيدفعوا واحد الرسور باش كيسد لنا داك الروتو في ليطا نورمال فاش كتكون لا بريسيون هنا ولا بريسيون لتحت بحال يعني انه هذاك البوانتو ما كيتحركش. هذا ايترونغلور غادي الدور ديالو نورمالمون يزير لنا شي شويه المازوت باش الا حلينا هاد البيه هادي كتشوتي لا بريسيون.
هذا هو الروتور. من هنا كيكونوا المشاكل هنا في هذه البلاصه بالضبط. هذه هي الفالفا هنا فين كتنزل ديك البيه اللي شفتو دابا في الشيما اللي دوزنا. البيه راه هي هذيك اللي شفتوها. فاش كندير الكونتاكت و تنضرب كنديماري، شنو كيوقع عندي في الانجيكتور؟ اش اللي كيوقع؟ كيدور الموتور، كتجي الهوت بريسيون قلنا من فوق 200 بار، تدفع من هنا من تحت وكتدفع من الفوق. تدفع من الفوق بحال الدفع من تحت. لا بريسيون هنا هي لا بريسيون هنا، دونك كيولي غير الرسور اللي خدام كيسد لنا البوانتو ديال الانجيكتور. صافي دير ما كيتكبش المازوت. هو هذا الانجيكتور وهذا هو الرسور اللي كيدفع لنا داك البوانتو، كيسد لنا داك الغار ديال الانجيكسيون. من هنا كتدخل الهوت بريسيون، كتدفع من الفوق او ميم طون كتدفع من التحت. دونك هاد البيه شنو هي الدور ديالها؟ الدور ديالها هي فاش كيجي الدور الانجيكتور كيتجر داك اللاكس، كيتجر لاكس، كتطلع البيه. ولا طلعت البيه كتشيتي لا بريسيون، كتهبط لا بريسيون، ما كيبقاش الضغط طالع، تيهبط. دونك الا هبط الضغط تيولي الضغط اللي في الجنب اللي من التحت تيكون الضغط كبير فيه، وبالتالي كيدفع لنا لاتيج الفوق، لانه الضغط ضعيف الفوق ولكن الضغط من التحت كبير، تيفورسي لنا على تيج وكديبلاصي وكتحل لنا المازوت، تيخرج لنا المازوت. هو هذا اللي كتشوفوا المازوت تيرمي المازوت في وسط الشومبر. هذا هو الدور ديال الانجيكتور. اذا هذيك البيه فاش كتعاود تنزل كيمشي الضو، كيولي داك الروسور كيسد لنا هذيك البيه، وتيعاود الضغط كيطلع للفوق والتحت، تيعاود يرجع البوانتو لتحت، لانه كيدفعوا الروسور باش كيسد لنا المازوت. هذا هو السيستم فونكسيونمون ديال الانجيكتور. دابا نشوفوا لا استراتيجي ديال الانجيكسيون، يعني شنو هي الخطه اللي كدير هذا سميتو، يعني انه هاد الانجيكسيون هذه باش فاش كتخدم، يعني انها شنو هو البرانسيب دو فونكسيونمون ديال هادشي. برانسيب دو فونكسيونمون قلنا القادوس كيكون فيه الضغط، قلنا فوق 230 بار، هذه هي المعلومه راه باينه. دونك كاين عندنا الكالكولاتور. الكالكولاتور شنو كيدير؟ الكالكولاتور كيقرا لنا الضغط وتيكوموندي لنا الانجيكتور، باش كيتحل. ولكن علاش غادي يتحل؟ راه خصو يكون عارف اكزاكتومون فين واصله الفولا موتور، فين واصله هذا المسائل كاع كامله. غادي يحتاج الموتور باش يخدم. كيحتاج جوج ديال الحوايج، الكابتور ديال الفولا موتور والكابتور ديال الاربراكام. هادو جوج ديال الحوايج تيقراهم باش تيعرف البيستونات فين واصلين. يعني انطلاقا من الفولا موتور تنقدروا نديدويرو فين واصل البيستون، واش نازل، واش طالع، واش مكومبريسي، واش ما مكومبريسيش. دونك العمليه ديال الكالكولاتور كيحتاج بزاف ديال لي كابتور اللي كيحتاج، يعني الكابتور ديال الحراره، الكابتور ديال البريسيون ديال المازوت، الكابتور ديال ديال الاخر الديبيمتر، يعني شحال الكميه ديال الريح. هو هذا الديبيمتر كيعبر لنا الكميه ديال الريح، كيصيفط جميع هذه المعلومات للكاسيطه باش كتاخذ واحد الخطه ديالها، يعني انها كدير اون استراتيجي او نيفو ديال لانجيكسيون. هادو هما لي كورب ديال لانجيكسيون. كل من حاله كتكون عندها كورب ديالها، كيكون واحد لي كارتوغرافي، واحد لي ماب كنسميوهم في وسط الكاسيطه، هما اللي كيتحكموا لنا في السيستم ديال لانجيكسيون. بالتالي يعني لانجيكسيون كدار يعني على حساب المعطيات اللي داخلين عندنا في الكاسيطه. قد ما كيتغيروا المعطيات قد ما الكاسيطه كتغير الاستراتيجيه ديالها، يعني ممكن تزيد ممكن تنقص على حساب البوزوان ديالها. هذا هو السيستم دو ريغولاسيون ديال الهوت بريسيون كما كتشوفوا. هذا هو الطابلو دبور، هذا هو السيستم دانجيكسيون اون كا دو ديفو. كتشعل لنا هاد البوله هادي الا شعلت لنا يعني كاين ان بروبليم، وإلا طفات يعني انه السيستم راه مزيان. دونك كاينين بزاف ديال لي سيستم، انا بغينا نشرحوا غير الفكره ديال لانجيكسيون ديال لاش دي باش الاخوان يكونوا على علم بواحد المجموعه ديال المعطيات، يعني ديال هاد النوع ديال المحركات. هنا كاينه واحد الاستراتيجي كديرها طوموبيل باش كتريدوي يعني انها لو بروي ديال الموتور، يعني الموتور ما يكونش كيقرقر. يعني الكاسيطه كتقرر انها تستعمل واحد الاستراتيجيه ديال لانجيكسيون بواحد الطريقه محدده باش انه ما تيخليناش لي فيبراسيون والصوت في الموتور وتقرقير في الموتور. دونك الكاسيطه هي اللي كتقرر انها تريدوي هذاك لو بروي. كما كتعرفوا بانه كاين عندنا بوسيبيليتي في هذا التحديث الجديد اننا نريغلو هذاك لو بروي ما يكونش في وسط الموتور.
دونك الكاسيتا كتبع واحد الاستراتيجيه باش تنقص لنا يعني انه من داك لو بروي ومن ديك الغوات ديال الموتور. هنا السيستم ديال لانجيكسيون كيفاش كدار، البيستون يعني انه تيمشي ويجي، كاينه لانجيكسيون ديال المازوت وكيدخل الريح وتيكومبريسي، وهذيك الكومبريسيون كيوصل الضغط لواحد لافالور كيطرق المازوت. هي استراتيجيه ديال السيستم ديال لانجيكسيون ديازل. هنا كما قلت لكم من الكاسيطه كتبع واحد لي كورب باش انه كتنقص من داك الغوات ديال الموتور. هو اون كا نورمال اللي ما فيهاش ديك الاستراتيجيه، شوف الفرق بين لي كورب ولا كورب. شوف لا كوموند ديال لانجيكتور كي كانت، وشوف لا كوموند لتحت اللي كتحيد لنا البروي كي ولات. يعني انه الكاسيطه كتقرر انها تتعامل مع لانجيكتور بواحد الكميه ديال الضو محدده باش انها كتنقص لنا داك البروي، باش كتولي الطوموبيل بيرفورمونت وسكوتيه وكتمشي بواحد الطريقه اللي هي سلسه. السيستم ديال لانجيكسيون ديالنا دائما كنرجعوا للموتور كي قلنا يعني هاد الاستراتيجي ديال هذا انها الهدف ديالنا هو نهبطوا من الكميه ديال التلوث والكميه ديال الغازات اللي كتلوث البيئه. ممكن واحد المجموعه ديال كما قلنا ديال واحد الاستراتيجيات اللي هي كيتبعها المصنع باش انه كيعالج هذه المشاكل. وكنتمنى يكون الدرس عجبكم، وما تنساوش تبارطاجيو معنا الاراء ديالكم. شكرا على الانتباه.